وكما كنشوفوا هذا هو الحدث اللي ندخلوا دابا ونجربوا الحظ ديالنا خوتي ونشوفوا شحال في امكاننا نحصلوا على هذا الحظ اللي كما كنشوفوا هذا هو المتجر الغامض اللي فايت نزل معنا اللي صراحه متجر اسطوري وفيه بزاف د الجوائز. نديروا توقيت 89 اخوتي اللي حظ اسطوري. نتمنىكم كاملين تحصلوا على هذا الحظ ونكملوا الفيديو. السلام عليكم خوتي اخواتاتي، مرحبا بكم ورجعنا لكم فيديو جديد لبعض الاحداث والتسريبات الحصريه والرائعه. وكما غنشوفوا في هذا الفيديو بزاف د الاخبار والتسريبات على الموعد ديال المتجر الغامض او متجر التخفيضات، وكذلك على بزاف د الجوائز المجانيه اللي غيكونوا معنا في شهر رمضان ان شاء الله، وجميع الاخبار اللي كتقلبوا عليها اللي نتمناو تبقاو معنا لاخر الفيديو. وقبل ما نبداو كنتمناو تدعمونا بزر لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. ولا كنتي اول مره كتشاهد الفيديو ما تنساش تهبط وتطرطق البوطونه وتشترك معنا في القناه وتفعل الجرس باش توصل باخر الفيديوهات واخر التسريبات اللي كنديروا. وكذلك غيكونوا معنا بزاف د المسابقات والجوائز المجانيه اللي غيكون فيها الشحن بالاي دي اللي ان شاء الله غيبداو معنا هذه المسابقات في رمضان ان شاء الله، اللي كنتمناو تبقاو معنا الفيديوهات القادمه وتشاركوا في القناه وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. وندوزوا لاول حاجه ونشوفوا الحدث اللي ضاف معنا او الجوائز اللي ضافوا معنا، اللي كما كنشوفوا قم بتسجيل الدخول مسبقا ديال حدث رمضان. الله غيبدا خوتي هذا الحدث نهار 14 في الشهر. اللي اول حاجه خصنا نديروا الحجر باش نحجزوا خوتي هاد البطاقات ديال جوج البطاقات الاسلحه وثلاثه البطاقات ديامو. وكذلك كما كنشوفوا اللي غيكون يوم 14 في الشهر في امكاننا نسجلوا الدخول فقط ونحصلوا على بطاقات ديامو وكذلك جوج بطاقات ديال ديامو. شي حاجه اسطوريه خوتي اللي باقين بزاف معنا جوائز مجانيه اللي نتمناو تكملوا معنا الفيديو الاخير. وكما قلنا راه الموعد الرسمي خوتي ديال الحدث او ديال التحديث غيكون نهار 14 في الشهر ان شاء الله، اللي غيكون في الصبح التحديث وفي العشيه ان شاء الله غيضافوا معنا بزاف د الاحداث اللي غنشرحوها مني غيضافوا معنا الاحداث. وكذلك في امكاننا خوتي نسجلوا الدخول ونحصلوا على التوكن ديالنا في هذا اليوم او هذه الايام باش نحصلوا على الجوائز كامله او تسكين الفتاه كامله خوتي، اللي كما كنشوفوا ما عليكم الا تقتلوا بعض الاشخاص او بعض الاشخاص وتحصلوا على هذا التوكن كامله. وكذلك اخوتي القناع ما تنساوش تاخذوه حتى هو اللي كما كنشوفوا قناع اسطوري خوتي اللي نحصلوا عليه بهذه الطريقه. وكذلك نزيدوا بعض الجوائز اللي في امكانكم تحصلوا عليها، اللي نتمنىكم تحصلوا على هاد السكينات كامله اخوتي. واي تساؤل او اي حاجه ما فهمتوهاش نتمنى تخليوها لنا في التعليق. وندوزوا دابا اخوتي الجوائز الاسطوريه والمجانيه ديال حدث رمضان اللي غيبدا معنا ان شاء الله في السيرفر نهار يوم 14 اللي غيكون يوم الاول في رمضان ان شاء الله، اللي نتمناو اخوتي تبقاو معنا ونمشيو دابا نشوفوا الجوائز اللي ضافوا في السيرفر التايلاندي. اللي الصراحه السيرفر التايلاندي راه كيتشابهوا بزاف اخوتي في الاحداث، وحتى هما نزل عندهم حدث رمضان اللي غيكون تقريبا 80% او 90% كيشبه الحدث اللي غينزل عندنا اللي نشوفوه ونكملوا الفيديو. واللي كما كنشوفوا اخوتي هذا هو الحدث اللي ضاف الصراحه اسطوري ديال بصح لحدث رمضان كما كنشوفوه بويا رمضان، اللي هذا هو الحدث اللي غيكون كيتشابه بزاف مع الحدث اللي غينزل عندنا. واللي كما كنشوفوا اغلب الجوائز باينه معنا ان شاء الله في هذا الحدث. اللي اول حاجه غيكونوا معنا البطاقات اخوتي ديال الديامو بطاقات الحاضنه اللي نازلين عندنا بتسجيل الدخول، او كذلك هذا القناع اللي نزل عندنا خوتي مجاني، وبطاقات ديال الحاضنه اللي كما كنشوفوا بتسجيل الدخول. وكذلك غيكون معنا هاد التوكن اخوتي كما كنشوفوا ديال الفانوس اللي صراحه حدث اسطوري غيكون فيه بزاف د الجوائز وبعض التوكن اللي لا علاقه. وكذلك هاد السكين ديال السلاح اللي صراحه سكين اسطوري ديال بصح. وكذلك اخوتي صناديق الاسلحه زلاجه بطاقات الاسلحه، وكما كنشوفوا بطاقات ديال ديامو بطاقات الاسلحه صناديق الاسلحه اللي غيكون شي حاجه اسطوريه. وكذلك مضرب اخوتي اللي كما كنشوفوا هذا المضرب اللي الصراحه باقي ما تضافش عندنا في السيرفر الشرق الاوسط، وغيكون معنا هذا التوكن الاخضر كما كنشوفوا اللي غيكون توكن في امكاننا نحصلوا عليه على بعض الجوائز وبعض المهمات اللي كما كنشوفوا هذه الجوائز في امكاننا نحصلوا عليهم. اللي معنا حقيبه ومعنا كذلك سكين ديال الساطور اللي الصراحه غيكون سكين اسطوري، وبعض الصناديق اللي صراحه صناديق حتى هما زوينين بزاف. ونزيدوا نشوفوا هذا الحدث اللي كما كنشوفوا معنا بطاقات الحاضنه بطاقات ديال تسجيل الدخول، وكذلك القناع اللي حصلنا عليه مجاني. وهذا المضرب كما كنشوفوا اللي صراحه حتى هو مضرب اسطوري خوتي. نتمنى تخليو لنا الراي ديالكم اللي اول مره غيضاف معنا. وكما كنشوفوا معنا مظله اللي فايت نحصلنا عليها، وكما قلت هاد الجوائز اللي فايت نحصلنا عليهم راهم ما غيكونوش معنا في السيرفر الشرق الاوسط. وهذا التوكن اللي غيكون العب ماتش واحد وغتحصل عليه، او العب ماتش جوج ماتشات اقتل شخص اقتل شخصين للطريقه السهله كما كنشوفوا باش يمكننا نحصل
نحصلوا على هاد الجوائز. وكذلك معنا هاد المهمات اللي فايتين حتى هما نقدروا ينزلوا معنا التوكن او الحدث ديال البيض اللي حتى هما عاد نزل معاهم اخوتي، اللي كما كنشوفوا معاهم سكين الفتاه اللي كما قلت الاحداث كيتشابهوا ما بيننا وبين هاد السيرفر اللي الصراحه كيكون تشابه كبير. كما كنشوفوا جميع الجوائز اللي نازله معاهم حتى حنا نزلوا معنا البيض كنشوفوا الذهبي، وكذلك بطاقات الحاضنه، بطاقات ديال الديامو واللوت بوكس كما كنشوفوا اللي غنحصلوا عليه مجاني، حتى هما غيحصلوا عليه مجاني اخوتي. وبزاف ديال الاغراض المجانيه كما كنشوفوا اللي فيها نفس الاغراض اللي نزلوا معنا ان شاء الله نزلوا معاهم حتى هما. وكذلك اخوتي ندوزوا دابا نشوفوا الحدث ديال المتجر الغامض اللي الصراحه ضاف في السيرفر الامريكي اللي الصراحه حدث اسطوري وفايت نصربنا عليه والحمد لله هو نزل، واقل من اسبوع او اقل من 4 ايام وغيكون معنا هذا الحدث اللي نمشيو نشوفوه ونشوفوا الحظ ديالنا فيه ونكملوا الفيديو. واللي كما كنشوفوا هذا هو الحدث اخوتي اللي ضاف عندهم او الحدث ديال المتجر الغامض اللي ضاف السيرفر الامريكي اللي صراحه حدث اسطوري. وكما كنشوفوا هذا هو الحدث اللي ندخلوه دابا ونجربوا الحظ ديالنا اخوتي ونشوفوا شحال في امكاننا نحصلوا على هذا الحظ اللي كما كنشوفوا هذا هو المتجر الغامض اللي فايت نزل معنا اللي صراحه متجر اسطوري وفيه بزاف د الجوائز. نديروا توقيف 89 اخوتي اللي حظ اسطوري. نتمنىكم كاملين تحصلوا على هذا الحظ ونكملوا الفيديو وندخلوا للحدث ونشوفوا شنو الجوائز اللي كيحتوي هذا الحدث اللي كما كنشوفوا فيه سكين ناس اسطوريه. اول سكين هو هذا اخوتي ديال الفتاه اللي صراحه سكين واعر حتى هو هذا الفتاه. ومعنا هذا اللي فايت حصلنا عليه اخوتي في ماكينه او في حدث ديال الديامو اللي صراحه كان غالي بزاف. وكذلك كما كنشوفوا بطاقات ديال الديامو، بطاقات الاسلحه، بطاقات الحاضنه، وكذلك سكين الاسطوري اخوتي اللي فايت نازل معنا كما كنشوفوا ديال اول متجر غامض اللي نزل معاهم كذلك في المتجر ب 160 جوهره اللي صراحه اسطوري. وكذلك هاد السكين ديال الشاب اللي صراحه هو سكين واعر بزاف، وسكين ديال الثلجه اللي مازال منزل عندنا اخوتي اللي نتمنى ينزل معنا هاد السكين. وبزاف د الاغراض كما كنشوفوا بطاقات اللي بزاف ديال الحوايج نزلوا معاهم شي حاجه اسطوريه. ونقلبوا الجهه الاخرى باش نشوفوا الجوائز كذلك اللي نزلوا معاهم اللي سكين الشاب كما كنشوفوا هو هذا اللي صراحه سكين واعر حتى هو. وبطاقات كما كنشوفوا ديال الديامو، بطاقات الاسلحه اللي صراحه الثمن رخيص بزاف اللي كما كنشوفوا 6 دياموندات اخوتي. راه الحظ اسطوري في هذا الحدث او في هذا السيرفر. وكذلك سكين ديال دينو كما كنشوفوا حتى هو نازل معنا. وهذه الرقصه ديال كريستيانو اخوتي في الحدث، والسيف اللي فايت هو نزل معنا في التوب اب اللي صراحه سكين اسطوري ديال بصح. وكذلك هذه السياره كرونو اللي فايت حتى هي نازلين معنا. والسكين كما كنشوفوا اللي فايت نزل معنا سكين كاملو في حدث اسطوري. وكان حدث بالديامو اللي صراحه الحدث واعر بزاف. ونتمنى تخليو لنا الراي ديالكم في هذا المتجر الغامض اللي صراحه متجر اسطوري ورخيص بزاف حتى الحظ راه كاين فيه اخوتي. نتمنى تخليو لنا الراي ديالكم ونتمنى يكون عجبكم الفيديو. ولا عجبك الفيديو ما تنساش تضغط على زر لايك وتبارطاجيه مع الاصدقاء ديالكم. ولا كنتي اول مره كتشاهد الفيديو ما تنساش تبارطاجيه مع الاصدقاء. وكنقول لكم تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.